اهلا بيكم فيديو جديد واسأل مجرب مع نرمين. حبايب قلبي بحبكم قوي ويا رب الفيديو يعجبكم. النهارده هكلمكم عن ازاي خسيت 30 كيلو وفي قد ايه، وايه اللي خلاني اقدم على التجربة وازاي نجحت فيها، والمجهود اللي عملته فيها وكان في مجهود ولا لا. كل ده هقوله لكم ان شاء الله في الفيديو ده. لو حطيتي في دماغك حاجة ان شاء الله توصلي لها بتوفيق ربنا وبالاخذ بالاسباب. النهارده في الفيديو ده هقولك على اسرار محدش هيقولك عليها. ليه؟ لان دي تجربه شخصيه، في خبايا كده وفي حاجات بين السطور محدش هيقولك عليها. لان برضو زي ما اتفقنا ان اللي خاض التجربه غير اللي درس شفوي كده، غير اللي عنده خلفيات او خبرات كتيره وفهم وكل حاجه بس ما خاضش تجربه. فانا مش متخصصه ومش دكتوره، لكن بقولك على تجربه انا خضتها من زمان، من ايام ما كنت اصغر من كده. كنت بحاول كتير جدا ان انا اعمل دايت، ما كانش بينفع او ما كنتش بلاقي نتيجه، مع اني كنت اصغر بكتير. ما كنتش تخينه للدرجه اللي هي مزعجه. يعني انا مثلا انا طولي مثلا 165 ومثلا وزني كان بيبقى في رينج من 80 ل 90. فطبعا كان في زيادة في الوزن مزعجة. يعني مثلا البطن حجمها كبير، الكتاف فيها مثلا برضو فيها حجمها كبير. ممكن يكون مثلا الرجلين او كده مش مليانة قوي، لكن كان المنظر مش متناسق. وفي نفس الوقت مش هنقول بقى احنا بنتدخل في خلقة ربنا، لا يا جماعة، ده عملنا احنا، ده احنا اللي عملنا كده، احنا اللي عملنا كده في نفسنا. سوء تغذية، عادات سيئة، حاجات كتير. فالواحد بيفضل ماشي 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 كده ومطنش. طبعا بقى الواحد اتعرض لولادة ورا ولادة والدنيا مشت، ونسيت بقى موضوع الدايت ده، والسن بيتقدم ونسيت بقى موضوع الدايت خالص. لغاية من 3 سنين أو 4 سنين كمان كان ليا وقفة بقى مع النفس. بدأت أعاني، بدأت مثلا أطلع سلم وأنا كنت مثلا إيه، يعني في أواخر الثلاثينات أوائل الأربعينات، فمش كبيرة يعني لدرجة إن أنا مش قادرة أطلع سلم، بنهج. برضو اللبس عامل لي إزعاج. أجي ألبس مثلا البطن كأني حامل وخلاص هولد، مش حاجة مظبوطة عليا. وانا واحده برضو بشتغل وبخرج ومهندسه وعايزه ابقى خفيفه ورشيقه وبعمل معاينات وكلام من ده في المواقع وبتحرك. فيبقى ازاي؟ كان لازم بقى واقفه مع النفس ان لازم حل عشان صحتي، وعشان رضايا انا عن نفسي وثقتي بنفسي، وعشان حاجات كتير. فمن هنا خدت الخطوه. خدتها ازاي؟ بدأت غلط، يعني انا خدت خطوه غلط بس ودتني للصح. فاهميني؟ يعني انا مثلا ايه، قعدت بقى ايه اقلب كده في النت واشوف، فلقيت منتج حبوب مع دكتور معين كده بيعرض عنه. وكان اياميها المنتج ده كان غالي، والمهم اتورطت وجبته. لان الوضع كان تفاقم قوي. خارجه من رمضان، من الرمضانات، وزني زايد جدا، واكله حلويات كتير. زدت فوق وزني بتاع 5-6 كيلو. فالموضوع ما بقاش ألطف حاجة. عندي تاريخ في العيلة سكر، فبرضو في توجس ان لازم يبقى في حفاظ وفي نظام وفي دايت وفي حاجات من دي. فالمهم بقى ايه، انا جبت بقى المنتج ده. وبس بعد ما جبته كان برطمان كده، بعد ما جبته قلقت وتوجست خيفة كمان. قلقت وتوجست خيفة لاني برضو جايبالي من نفسي، ما استشرتش دكتور، محدش شاف حالتي الصحية. فالمهم بدأت أتواصل مع الدكتور اللي عمل المنتج ده. يا دكتور، أنا عندي السكر، أنا ممكن يكون
يعني عندي حاجة وراثية السكر والكلام ده ضرر على السكر؟ قال لي لا. قلت له طيب يعني اخده عادي امن يعني؟ قال لي اه امن، وقال لي الطريقة وكلام من ده. كلمت بقى صديقة ليا دكتورة وقتها، قالت لي بصي يفضل ما تاخديهوش، لان ده اللي بياخده بتوع بقى كمال الاجسام واللي بيروحوا جيم وكلام من ده، فممكن لو انت خدتيه يعني يبقى فيه مضاعفات او حاجه. فبتقولي انا افضل ان انت ما تاخديهوش. قعدت بين الكلام ده وبين الكلام ده، وانا جبته ما ينفعش يرجع وسعره غالي. المهم طبعا زي اي واحده مصريه وكده استخسرت فلوسه، فبدات ان انا خدت منه كام حبايه كده لغايه ما قرب ان هو خلاص هيخلص وكده، وبرضو انا مش شايفه نتيجه. يعني بامانه انا مش شايفه نتيجه، لان اتضح لي من الاسرار برضو ان ما ينفعش ان انا اعمل دايت، حتى لو دايت صح 1000000%، او اخد ادويه او اي كلام من ده من غير شويه بروتوكولات كده واخذ بالاسباب حوالين الموضوع ده. زي ايه مثلا؟ زي ان انا لازم اعمل رياضه. ما ينفعش فعلا دايت من غير رياضه، دايت ورياضه لازم اتحرك. المشروبات مع الدايت لازم تكون بدون سكر خالص، وهكذا اقنن كل حاجه. فالمهم ما عجبنيش الحال، فقعدت بقى ايه اقلب برضو كالعاده فيديوهات ونت ومش عارف ايه. وطبعا انا كنت بقى رحت الدكتور قبلها علشان الدكتور بتاعي عشان اظبط بقى سكر وضغط ودنيا. وبعدين لقيت فيديو بيتكلم عن الصيام المتقطع، والكابتن اللي بيتكلم عن الصيام المتقطع ده في الفيديو بصراحة كان رائع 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 رائع، وبيتكلم في تفاصيل دقيقة جدا وبإخلاص. خلاني الفيديو شدني، بدأت جبت من نفسي كده ورقة وقلم، كتبت وراه أول يوم إيه، تاني يوم إيه، إزاي أمشي عليه. وكان عنوان الفيديو ليه ما بنخسش على الصيام المتقطع، وشرح الصيام المتقطع والايام بتاعته وازاي اعمل ايه واسوي ايه ومش عارف ايه واكل ايه بالجرام وبالملي، واشرب ايه واخد ادويه ايه وانا بعمل الصيام المتقطع، وعدد الساعات والكلام ده كله بالتفصيل. واللي ما بيخلينيش انجح فيه ايه، 1 2 3، كل ده بالتفصيل. وحرفيا انا كنت ماشيه بالورقه والقلم، كنت ماشيه بالورقه والقلم. جربت، سبت الورقه والقلم، كنت اروح الشغل مثلا اظبط نومي من الساعه كذا ما اكلش عشان يتحسب لي 8 ساعات نوم وانا صايمه، والثمانيه التانيين لو انا هصوم 16 ساعه، والثمانيه التانيين يبقوا ايه، اكل على 3 وجبات متقطعين. وانا هعمل لكم برضو فيديو عن الصيام المتقطع نفسه، بس انا النهارده بنقل بس شويه اسرار وتكات كده وتجربه عشان الفيديو ما يطولش. المهم بدأت الحكاية، وبدأت بقى ان انا ايه، اجي مثلا رايحة الشغل. طبعا احنا في الشغل بقى بنفطر، بنشرب شاي، اللمة، القعدة. فالدنيا بقى ايه، كانت صعبة بالنسبة لي كبداية. بقيت اروح الشغل صايمة، وبقى ميعاد فطاري مثلا هيبقى الساعة 12 واحدة، كنت مرتباها على كده. كان بيبقى معايا لانش بوكس، حاطة فيه البيضة المسلوقة، حاطة فيه الوجبات اللي قال عليها بالملي. اول وجبه كنت باكلها في الشغل. نظمت نفسي على كده الاسبوعين الاولانيين، ان انا اول وجبه هتبقى في الشغل، وبعدين ساعتين واكل الوجبه التانية هيبقى في البيت طبعا، وبعدين ساعتين واكل الوجبه التالتة، وبعدين اقطع خالص. ما عدا بقى الايه، المشروبات بدات اتخلى عن السكر نهائي في المشروبات، وده السر من الاسرار برضو. كنت بشرب المشروبات بمعلقه ونص او معلقتين. وكان دايما طبعا انا ماما ربنا يديها الصحه وبابا طبعا عندهم السكر، فكانوا بيشربوا الشاي والقهوه والحاجات دي بدون سكر. فكانوا دايما بقى وانا عندهم وبنفطر وكده، يا بنتي بلاش سكر في الشاي والحاجات دي، جربي بس كده. وبابا يقول لي لو شربتيه من غير سكر وتعودت عليه عمرك ما هتاكلي هتشربيه بعد كده او تستطعميه بسكر. بقيت يعني ايه اقول لهم حاضر وخلاص.
لكن فعلا سبحان الله يعني بدأت واحدة واحدة امنع السكر خالص من المشروبات. دلوقتي ما اقدرش احط في بقي كوبايه شاي فيها المعلقه مكان السكر، بس ما اقدرش. القهوه لازم من غير سكر خالص، ولا سكر دايت ولا اي حاجه، من غير سكر خالص. وتعودت على كده. وهقول لكم فوائد ده بعدين كمان، يعني هقول لكم فوائد ده فادني بايه برضو. بس وبدات الرحله بقى، وبدات مره في مره اخد الموضوع بجد. اول اسبوع بدأت ألبس، ألاقي شكل بطني بيتغير، ولاقي شكلي في اللبس بيتغير فعلا حرفيا بجد. ده شجعني قوي. يعني الأسبوع الأولاني لما عدى وكنت بوزن طبعا رحت اشتريت بقى ميزان وبدأت أوزن وكده. مفيش فرق في الوزن، يعني الوزن ثابت أو ما اتغيرش، لكن في البداية شكل الجسم، خدوا بالكم يا جماعة من التكة دي، شكل الجسم بيتغير. بتبدأي تحسي ان انت افضل، بتبدأي تحسي ان شكل جسمك بقى احسن. تمام. فدي تكة مهمة جدا، خدوا بالكم منها، ان انت ما تنخدعيش في الميزان، ما تنخدعيش في الميزان. اول ما تبدأي كده هتلاقي شكل جسمك بدأ يتغير ومقاساتك هتتشجعي. اول اسبوع لما بدأت البس كده يعني لبسي العادي اللي كنت بلبسه، وفي تكه كده او حاجه في شكلي مش عجباني فيه بصراحه ومحرجه منها، لما جيت البس بقى لقيت ايه ده في تغيير، حتى لو تغيير بسيط بس في تغيير. ده شجعني اكمل الاسبوع التاني، الاقي في تغيير اكتر. وكل ما ادخل في الصيام المتقطع واتوغل فيه واحافظ قوي، الاقي في تغيير ونتيجه جايبه معايا نتيجه هايله. انا بقول لكم انا كنت بجرب قبل كده وما كنتش بنجح، وكنت اصغر من كده. فان انا اشوف النجاح ده والنتائج دي، ده كان بالنسبه لي انجاز وحاجه كبيره جدا. ده شجعني ان استمر، وشجعني ان اخوض التجربه، لدرجه ان زمايلي لما كانوا بياكلوا وتعالي كلي، انا عندي حافز قوي كنت اقول لا. وكنت بستغرب نفسي ازاي انا جبت العزيمه والقوه دي. لا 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 مش هاكل، اصل انا عامله صيام متقطع. بدات انشر الموضوع بين زمايلي، وبداوا خلاص بقى هم يملوا مني ان هي عامله دايت وعامله نظام وكلام من ده. فخلاص بقى امر واقع، بقى مبقوش يزعلوا ان انا ما اكلش معاهم وكلام من ده. والناس كلها بقى حواليك هتبدا تتعامل معاكي على ان انت ماشيه في حياتك على نظام معين، خلاص هيسلموا بالامر الواقع ده. برضو من العقبات اللي بقت تقابلني ان انا مثلا لما انزل اتعزم عند بابا مثلا او ازورهم، او عند اخواتي او كلام من ده، يا بنتي كلي، يا بنتي مش عارفه ايه، انت خسيتي، انت مش عارف ايه. لا، كنت لما اشوف يعني كانت نقاط ضعفي الوحيده هي بقى طبعا ان انا اروح عندنا عند بابا يعني، والاكل بقى، الفطار الجميل والطعميه السخنه والحاجات الحلوه دي كانت مغريات بالنسبه لي. وكنت بتعامل مع الموضوع ده زي ما يكون انا طفله ورايحه عامله حسابه وقاعده بشجع نفسي، يعني اوعي اوعي تضعفي، اوعي تضيعي، طب خلي اليوم الفري، طب مش عارف ايه. بس كنت بستمر الحمد لله. كنت قدامهم بقعد اكل في ربع الرغيف مده كبيره عشان ما يحسوش ان انا ما باكلش. بس كانوا بيقفشوني برضو، ايه انت كلتي ايه، طب ورينا، طب ده هو ده اللي كلتيه، انت ما كملتيش ربع رغيف. اقول لهم مش مشكله يا بنتي صحتك، اقول لهم هي دي الصحه، انتوا مش عارفين حاجه. حاولت ان انا انظم لهم هم كمان وكده لما التجربه نجحت معايا. بس طبعا بيبقى صعب ان انت تغيري عادات وتقاليد وطقوس، وخصوصا بعد سن معين. المهم بدأت بقى اتشهر قوي واتعرف قوي في وسط عيلتي، في وسط زملاء العمل، في حياتي مع اولادي، مع قرايبي، مع اهل جوزي، ان انا الحمد لله يعني ماشية على نظام صحي وكده. طبعا انا ما قلتش الكلام ده الا بعد ما بدأت تظهر نتائج. يعني انا الناس ما شافونيش بقالهم فترة، شافوني بعدها انا خسيت. ما قلتش بقى ان انا هعمل دايت من البداية وقلبت الدنيا وبتاع، لا، استعنت على قضاء حوائجي بالكتمان زي ما الرسول عليه الصلاة والسلام قال لنا.
هوبا الناس شافتني خاسه. ما فيش حاجه اسمها ان انا اقعد بقى اقول واعمل. لا يا جماعه، صدقوني عن تجربه وسر من الاسرار برضو. خليها كده سريه في نفسك وخديها بينك وبين نفسك، وربنا هيوفقك ان شاء الله. وادعي ربنا كتير وربنا يسهل ان شاء الله، والله هتخسي هتخسي. فمن الحاجات الجميله برضو ان انا ما قلتش لحد، ومن الحاجات الجميله ان انا فاجئت الناس كلها ان انا الحمد لله خسيت. بدات بقى ايه استمر، وربنا اداني العزيمه واستمريت على الموضوع ده. قد ايه؟ حد يقول كده قد ايه؟ سنتين بس. خلال السنتين انا بخس، وخلال السنتين انا بغير مقاسات في اللبس، وخلال السنتين باين عليا. بس خدته لايف ستايل بعد كده. خلاص يعني خدته لايف ستايل لغايه ما خسيت التراكمات والدهون كلها بقى اللي كانت متخزنه في جسمي، والحاجات اللي كانت عامله لي ثقل كده ووجع ونهجان وتعب. ربنا سبحانه وتعالى كرمني، بدات الدنيا تتظبط معايا. الميه كان مهم جدا برضو بالنسبه لي، شربت ميه كتير جدا جدا جدا. وكان معايا ازازه دايما معايا كده في الراحه وفي الجايه بشرب. مش هقول كتير اللي هو مبالغ فيه، لا يعني مثلا ايه، هو الانسان ما بيقدرش يتحمل شرب ميه كتير اصلا. يعني انا مثلا مع كل اذان كنت بشرب كوبايتين. فكان في المحصله ما بزيدش عن 3 لتر ميه. تمام. وعشان تنجحي في شرب الميه سيبي معاكي ازازه دايما معاكي بتاعتك. اشتري ازازه كده حلوه نظيفه وامليها دايما، ولما تفضى امليها تاني. ممكن تحط فيها برضو شرايح ليمون، ممكن تحط فيها نعناع، ممكن تحط فيها شرايح خيار، ديتوكس كده حلو، هيبقى جميل. في برضو من الاسرار برضو ان انا كنت بلعب رياضه. كنت بلعب رياضه في البيت. انا ما رحت الجيم ولا عملت اي حاجه، انا لعبت رياضتين. الرياضه اللي هي في البيت، اللي هي الحاجات البسيطه اللي في البيت كده، والمشي والكلام ده. وخصوصا قبل ما افطر بربع ساعه كان لازم العب رياضه، لان انا الفتره التانية او بعد اسبوعين من الصيام المتقطع غيرت المواعيد، وبقى عندي وجبتين 2، وبقيت اكل ازود ساعات الصيام، بقيت 18، وبقيت اكل بعد ما ارجع من الشغل. فقبل الفطار بتاع الصيام المتقطع بربع ساعه او بتلت ساعه او بنص ساعه كنت بحاول العب رياضه. تمام. وبعدين انهج قوي وبتاع ادخل بقى على الصيام. هقول لكم تفاصيل الصيام المتقطع ان شاء الله. النقطة التانية برضو الفيتامينز، لازم اخد فيتامينز وانا بعمل صيام متقطع. خدت فيتامينز وانا بعمل صيام متقطع. يبقى شربت مية، عملت رياضة، خدت فيتامينز. وكل ده كان سبب في نجاح الصيام المتقطع اللي انا عملته. في برضو اسرار وتكات في الصيام المتقطع هقول لكم عليها ان شاء الله. بس الفيديو ده كده نقل للتجربة وحاجة تحفيزية، وحاجة عايزة اقول لكم ابدأي عن تجربة. ابدأي. حطي قدامك هدف، حطي قدامك حافز وابدأي. مفيش اجمل من حافز الصحة تحطيه قدامك. مفيش اجمل من حافز انك تبقي خفيفة وواثقة من نفسك. مفيش اجمل من الحافز ده. ابدأي، وايا كان وزنك ان شاء الله هتخسي. بس راجعي دكتور علشان لو عندك اي مشاكل قبل ما تبدأي، ويعرفي انك هتعملي دايت او صيام متقطع. وحاولي كده ان انت تستعيني بالله ولا تعجزي، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هتخسي. مع بعض هنخس ان شاء الله، ان شاء الله مع بعض. وان شاء الله هتوصلي للوزن المثالي اللي انت بتحلمي بيه. تابعي الفيديو والفيديوهات، وانا طالعه النهارده بس اشجعك واقول لك يلا نبدا. بحبك جدا جدا جدا، ويا رب يوفقكم جميعا. ودي كان كلمتين كده تشجيعيتين عن الصيام المتقطع وعن اسراري في اللي خسستني 30 كيلو. مش كل حاجه قلتها، لكن في فيديوهات جايه هقول لكم فيها كل حاجه ان شاء الله. بحبكم جدا، يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجب الفيديو اعملي لايك واشتراك في القناه وفعلي الجرس علشان يوصل لك كل الفيديوهات لو انت مهتمه بالتجارب وبالموضوع ده. مع السلامه.